نايم قاعد. عبوسي مو تتغدى بيه اذا منباع. نايم هو نايم. عباس اذا ما انباع ممكن يتغدى بيه. هو ما شاء الله الله يعطيه الصحة والعافية. البابا اذا رايح حرامات ب 5 كيلوات 5 ذبحات. لا مو مال ذبح. انا ادز لك باكر بمكانه. هاي مشترين بلابل لو بعدكم بس القفص تردوا؟ لا بس القفص. بلابل اللي قدام اسعارها مناسبة. مال ديال المخاليف الزوج ب20 لقيناها. من يبيع بسعره؟ يلا لايك واشتراك بالقناة حيدر كاسكو حبايب الله يحفظكم قلبي. هنا يم ابو علاوي حياك الله قلبي. هاي هنا سعر الزوج ايش قد الزوج هذا ابو علي؟ هذا 5000 دينار. عم ابو عباس قواك الله. هاي شنو نوعها اليوم هاي من راس المثلث؟ إسرائيلية؟ استرالية. على ايش قد الوحدة؟ على 40 وعلى 50. وما سماس؟ لا هاي نوعين مسامة بس راجم تلزم بسنونها بس مو سامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جولة بسوق الغزل والجمعة 30/7/2021. راح اصور لكم الحيوانات الموجودة، واليوم راح نركز على الدجاج وباقي الحيوانات لان حسب طلبات المتابعين يعني. ورجاء اخو يعني نسبة المشاهدة اللي عندي 25% من المتابعين و75% من يعني ما مشتركين بالقناة، فارجو منكم انه ادعمونا بلايك واشتركوا بالقناة حتى نستمر وياكم وتقدرون تعبنا انه نجيكم من الصبح ونصور لكم كل شيء جديد. تحياتي حبايب، وان شاء الله بجهودكم نصعد القناة، ولان تعرفون قناة جديدة ومحتاج لها دعم. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلابل سعر الزوج 20,000 مال دياله مخاليف. سعر الزوج 20,000. هنا يم ابو علاوي حياك الله قلبي. هاي هنا سعر الزوج ايش قد الزوج هذا ابو علي؟ هذا 5000 دينار. من الزغار. هنا هذا سعر الزوج على 20,000. دجاج نظيف وخشن وبيه المجال للطيبين يعني. هذا الفسيفس احنا عندنا نسميه علي شيش، غير بلدان يسمونه الديك الرومي. سعر الزوج على 50,000. بمجال خالو هذا؟ بمجال؟ هذا 40 وهذا زوج 50. هذا 40 وذني الزوج على 50. هنا طار الحسون مخاليف. سعر التك 10,000 وذا الزوج على 15,000. لا في زكاة انا ودي ولا سوقي عمو بيش هاي الفسيفس هذا بيش؟ هذا 25 واحد. هذا دجاج عرب يسمونه علابي ابو عليبي. سعر الزوج 15,000 دينار. هذا الديك مالهن. هذا يعني هو من الله هيك شكله. هنا سعر الزوج 25. دجاج عرب نظيفات وخشنات. هاي هنا
البسيفس او الديك الرومي فقط ذكور ويعني اعمار كبيرة. سعر التك 75,000. هاي هنا عندنا الديوك ديك العربي ديك العرب، سعر التك على 15,000. سعر الواحد على 15,000. هذا يسمونه الديك الشوكي، لون الريش ماله يعني. هسه احنا يم الاخ ابو زينب البهادلي اليوم عندنا عام وبطوط. هذا النعام ايش قد عمر هاي؟ هذا 4 اشهر 5 اشهر هيك عمر. هاي سعر النعامة 4 اشهر الى 5 اشهر. هذا 600. الزوج 600 وبيه المجال يعني للطيبين. طبعا اصبعين ما شاء الله يعني. هذا الفحل وهاي النفي. هذا الذكر اللي يصير اعلى من النفيه. شوفه هذا الذكر وهذه النفيه عمرهن تقريبا 4 اشهر. والبطوط عقيل. البط الزوج 30 ونهايته 25. هذا الزوج على 30. هاي كلها حايل. كلهم كبار حايلات يعني جاهزات للمبياض. سعر الزوج 25,000. خلنا علي. الله عليه شيء وش يطلع. ممنون ابو زينب حبيبي، الله يحفظك قلبي، الله يخليك. صورهم. افراخ دجاج عرب، سعر الزوج 5,000 دينار. افراخ حلوه ونظيفه. سعر الزوج 5,000 دينار. هاي افراخ مال بش عراقي، سعر الزوج 5,000 دينار. هذا البش العراقي زوجهن على 5,000 دينار. هاي افراخ نعام العمر شهرين، سعر كلش مناسب. سعر الزوج على 175,000. سعر الزوج 175,000. هاي هنا نفوخ البش، سعر الزوج 3,000 دينار. سعر الزوج على 3,000 دينار بش عراقي. هنا هذا افراخ دجاج عرب، هنا سعر الزوج على 4,000 دينار. سعر 4,000 دينار. هاي هنا هاي الافراخ كلها والدجاج عند الاخ ابو موسى المحمداوي، موجود كل جمعه بسوق الغزل. اسعاره مناسبه يعني، هاي افراخ لكن خشنه. سعر الزوج 4,000 دينار. هنا هاي افراخ دجاج عرب خشنات، 3 ب 5,000 دينار. 3,000 ب 5,000 دينار. 3 ب 5,000 دينار. هنا عندنا البسيفس. هاي هنا لونات يعني سعر النتيه الوحده 25 و20، لان جاهزات مو؟ جاهزات حايلات. كلهن حايلات وجاهزات يعني بس للمبياض. هنا عندنا الذكور. هاي الفحله على ايش قد؟ 45 يبيع. التك ب 50 وحتى ب 40 يبيع. اسعار كلش حلوه والنعم. هنا يم تلقون هم بالاخ حيدر البيضاني، كل جمعه موجود هنا. حياك الله قلبي، حياك الله. هنا عند هاي الفروج، سعر الزوج 15,000. سعر الزوج 15,000. وهذا سعر الديك 12,000، وللشراء يعني حبي مجال اذا ياخذ 2 على 10,000.
ديوش خشنة وحايلة كلها. هذا القبج بيش القبج؟ هذا القبج الزوج 15,000. الفحل فحل وين الفحل؟ هذا الفحل وهاي النثير. لا هذا الفحل مو بالتراكي الاطوال الفحل. هذا التراكي اطوال هذا فحل. وهاي النثير اللي تراكيها اقصار. وهذا قرن مالته طويل وهذا قصير. ده هو دائما الفحل يكون احلى من النثير بكل الحيوانات. يلا ممنون باع هنا. حياك الله قلبي اشكرك. هذا ديك هراتي شوكي السعر 40,000. سعر 40,000. هذا ديج هراتي تركي. هو تركي هذا الاصلي. ايش قد سعره؟ 75,000. 75,000. لا تنسوا الاعداد. ديج خشن وحلو. بمجال هذا؟ سعره بمجال؟ 75 سعره نهائي لان يسوى. عبوسي مو تتغدى بيه اذا من باع. عباس اذا ما باع يمكن يتغدى بيه. هو ما شاء الله الله يعطيه الصحة والعافية. بابا ذا هاي حرامات ب5 كيلو 5 ذبحة. لا مو مال ذبح. انا ادز لك باكر بمكانه. افراس هراتيات سعر الزوج 20,000. بيهن مجال؟ طفلهن 20,000. بين قوسين يجوز يرجحني اياه للبيت. وذني النثايل دجاجات. ذني سعر الوحدة على 30,000. قناة حجر قناة مال يوتيوب. حبيبي على راسي هو اليوتيوب. والنعم هذا سعره 25,000. الحجي سوى مشتري يعني ما عرضه البيع بس وقفته حلوه وصورناه. طير هراتي كلش يعني زين. هذا هنا الخبير مالهم. شو اسمك؟ هذا عمي. انت شو اسمك؟ جمعة. هذا هنا جمعة تلقونه كل جمعة بسوق الغزل. هذا ديك هراتي نظيف كلش وحلو. هو والدجاجة مالته 100,000. بالنسبة للعمر لاحظوا يعني الغيرة. شكو هنا هراتي ابيض تركي. هاي الكبار يعني مخاليف خلينا نقول سعر التك على 30,000. وذني هنا اكو اصغر من عندهن. ذن الزغار سعر الزوج 30 حجي. زوجهن على 30 الاصغر من عندهن. فروج حلوات ونظيفات كلش يعني. وهاي الامايه هاي بيش هاي ما شاء الله. هاي الامايه مالتهن سعرها 35,000 كلهن بيض عليها. اليوم هذا صقر النعناعه على ايش قد حجي صقر؟ على 20,000 بمجال؟ على 20,000 وبمجال للطيبين. هاي بومه قزمه. ليش هاي بومه؟ محمد ما نطلعك هواي بالتنبور. هاي البومه بيش الجوال؟
هاي بومة بس لكن واحدة من عيونها مشلوعة. السعر 25,000. بومة خشنة. حيدر قناة لو هي. اي قلبه حيدر كاسكو. حيدر شنو؟ كاسكو. قواك الله ابو حسين علي الساعدي. حياك الله قلبه الله يحفظك. هاي اليوم محابس عند علاوي. زين شنو نوعه على ايش قد ابو حسين؟ هذا بقر هذا سعره 25,000. هذا البقري سعره 25. ايه زين. هذا بقر سليماني. بقر سليماني. هذا رضوي. هذا الرضوي على ايش قد؟ هذا 50,000. هذا الرضوي سعره 50,000. بعد؟ هذا در النجف. در النجف على ايش قد هذا؟ هذا 100. هذا 100,000. ايش منقوش عليه علاوي؟ هاي قرهانية. منقوش عليه هاي. ناس سليماني. هذا السليماني على ايش قد؟ هذا 50. 50,000 سليماني. هذا عباس آباد. عباس آباد على ايش قد؟ حشيش هذا 50,000. حشيشي 50,000. وهاي الاخر شنو هاي؟ هذا عقيق عطو. هذا در النجف هذا سعره 200,000. هذا سعره 200,000 در النجف. در النجف سياق الحرارة. شيل بيدك علاوي. زين. هي رفع علاوي. سعره 200,000. هو هذا نفسه؟ يماني شجري. يماني شجري. زين. هاي السبحة شنو؟ هذا سبحة هذا اسمه والله شطر. هذا اسمه اطلع اسمه السبحة شنو نوعها؟ سندلس تركي هذه. ايش قد سعرها؟ 25,000. هاي ما يشيلها الا الشيخ طبعا. هنا عند زيت الحياة زيت العربيد. هاي هنا صورناه بذيك الحلقة. هاي زيت العربيد اللي يكون لونه على لا هذا زيت الحياة. اي زيت العربيد هذا. زيت العربيد لونه يكون اطوف. زيت الحياة على صفار. على ايش قد هاي ابو حسين؟ هاي على 10. هاي 10,000 دينار. هاي يستخدموها لتساقط الشعر وتطويل الشعر. مجربة يعني هذه. هنا 50 سيسي هذا زيت العربيد. هذا زيت العربيد. هاي كلها 50 سي سي؟ لا هي 50 سيسي هذه. هاي سعرها 50,000. سعرها 50,000. هذا زيت الحياة الأكوندا. هذا زيت الحياة الأناكوندا. سعره 100,000. السعر 100,000. ممنون ابو حسين قواك الله حبيبي. الله يحفظك عيوني الله يخليك. صور دينا. هذا قط ذكر باندا السعر 100,000. هذا ذكر شيرازي السعر 150,000. السعر 150,000. بمجال كابتن؟ وبمجال للشراء يعني. هذا ذكر شيرازي خشن خشن ووكح. ذكر شيرازي خشن العمر سنة ماخذ لقاحات وطالب تزاوج. ايش قد سعره؟ سعره 125 وبمجال للشراية. بو عليه فر عليه. ذكر لو انثى. هذا فحل هجين محلي بشيرازي انقور. السعر 65,000 وبمجال للشراية. هذا قط شيرازي انثى. ايش قد عمرها؟ عمرها سنة. العمر سنة. عيون تك وتك. مو الفيس. ايش قد سعرها؟ 160,000. بيها مجال مو؟ اي نعم. بيها مجال للشراية. قط مضرب شيرازي بهملايا انثى. ايش قد سعرها حجي؟ 200. سعر 200,000 وبيها مجال. بس شربها ماي شربها ماي خطير. سعرها بيش؟ 200 على 150. هاي قطط الأبهة ملايا والأم شيرازية. سعر الوحدة 150,000 بس هذه سعرها 200,000. هذه 200,000. هاي شيرازي 150. هذا الشيرازي 150,000.
زين. ذني جراء يوركشاير انجليزي، العمر تقريبا 3 اشهر 3 ونص. سعر الواحد ايش قد؟ سعر الواحد 250,000. وبهن مجال. حجينا الله يساعدك. هذا اللولو فوكس بيش هذا؟ 200 سعر. سعر 200. ايش قد عمره؟ 9 اشهر. ذكر؟ عمر 9 اشهر، السعر 200. بمجال؟ في مجال اكيد. بمجال للشرايه. الاسم بالخير؟ سيف الدراجي. والنعم تلقونه هنا يم الاخ سيف الدراجي، متواجد كل جمعه بسوق الغزل. بالتوفيق ان شاء الله حبيبي، الله يرزقك قلبك. قطط شيرازيات. البيض على ايش قد؟ 150. البيض على 150,000. والسود؟ على 75. والسود على 75. هذا الاسمر ما حد يحبه. هاي 150. قطط نظيفة ونقيات. وهاي الاسود شيرازيات على 75,000. ومن بيرشن ومن شيرازية. الاب بيرشن. اي نعم، اي الاب بيرشن والام شيرازية. هاي هنا عيون زرد. لان 3 اخوات. يعني ذن الاثنين البيض، وهذه الثالثة ذن 3 بطن وحدة. الاب بيرشن والام شيرازي على 150,000. هذا طائر السمان، سعر الزوج 4000 دينار. سعر الزوج 4000 دينار. هذا دجاج البراهام الامريكي، سعر الزوج 200,000 دينار. هذا الدجاج الاصفر كلش حلو، وهنا الشوكي على ابيض، سعر الزوج 200,000. هذا هامستر غيني، هذا سعر 10 لان حجمه اصغر، بعد عمره اصغر يعني، سعر 10,000 دينار. وهنا ايش قد هاي الكبار؟ هاي هنا الكبار الحايلات جاهزات يعني للتزاوج، سعر الزوج 30,000. هذا الهامستر الغيني. هاي دجاجة عربية، هي وفراخها ب20,000. ممنون حجينا ابو فاطمه، الله يحفظك قلبي. خليك. السلام عليكم. اليوم سوق الغزل واخونا حيدر فاسكو، تحياتنا لك. ولا اشتركوا بالقناه، مو بس المشاهدات. ساعدونا الفيديو، وان شاء الله شو تريدون احنا حاضرين وما راح يقصروا وياكم. تحياتي. ممنون حبيبي، ممنون. هذا هنا الدجاج البالوني، دجاج البالوني سعر الزوج 125,000. طيور دجاج حلو روعة يعني. دجاج كوجن، ديتشو دجاجة، سعر الزوج 100,000 وبمجال، بمجال مو وبهن مجال، 4 أصابع، لون حلو شوكي. ايش قد عمره كابتن؟ العمر جراء مالينو ذكور، العمر 3 اشهر. سعر الزوج 200 قلت لي؟ سعر الزوج 200,000. كلب تيرر، العمر 2 شهر،
السعر 200,000. لونه كلش حلو، جوزي مميز. وهذا هنا ايضا السعر 200,000. كلاب حلوة ونظيفة. هذا على ايش قد حجي؟ ربي يرزقك حبيبي، موفقين ان شاء الله. هاي جراء بوينتر الماني. سعر الزوج ايش قد سعر الزوج؟ 150. سعر الزوج 150,000. بيهن مجال؟ بيهن للشراء. بيهن مجال للشراية. جراء صغار ونظيفات والوانهن مميزة. هذا لونه مميز. هذا جراء جيرمان. السعر شهرين. سعر الواحد 150,000 وبيه مجال بسيط للشراية. هذا كلب هاسكي. ايش قد عمره قلت لي؟ العمر سنتين. السعر 300 وبيه مجال. هاك كلب حلو نظيف. جرو بيت بول. ايش قد العمر؟ العمر 3 اشهر. السعر 350,000. هذا ذكر مالينو. العمر 7 اشهر. السعر $400. لا تتقرب عليه. هذا ببغاء اللوري. ببغاء افراخ امازونيات هملاية. سعر الزوج $500. سعر التك $300. ناس احنا بمعرض البهاء. الاخ عامر الزعيم. هذا الامازوني هملاية. سعر التك $300 جملة ب2.5. جملة ب2.5. حتى ذا زوج على $500. ايش قد عمرهن الواحد حجي؟ هذا 4 اشهر، اكو 5 اشهر، 6 اشهر، سنة. هذا بسرعة يتروى. فقير كلامه مو مثل كلامه جمل يحكي. حلو. سعر مناسب ويعني جو السوق. هذا عمره سنة على ايش قد حجي؟ هذا نفس الشيء. كل نفس السعر، بس هنا العمر اكبر. هذا الصفار من يكتر بيه معناته عمره وصل السنة. هذا ببغاء اللوري قوس قزح. سعر الزوج $500. طيور حلوة ونظيفة وجاهزة. تلقونها معرض البهاء من الاخ عامر الزعيم. وجبة كلش حلوة وطيور نظيفة وخشنات.
زوج حمام زاجل مال سباق، زاجل بطويرني يسموه. سعر الزوج 100,000. وذن صغار هنا، ذن الصغار سعرهن 60,000. الزوج 60,000. ذن بعدهن صغار. زوج طيور زاجل حمام السباق، الفحل هولندي. هذه الشهادة مالته، هذه شهادته، يعني الاصل مالته يعني مستورد اوروبا. وسعره مناسب، السعر ورقة. هذه الانثى مالته هاي تبزير زاجل بطويرني مريشة، تبزير عراقي، يعني اثنيناتهن 175,000. بيها مجال للشراية؟ لا بيها مجال خدمتك. وبيها مجال للشراية. ابو من؟ قيس البيضاني. تلقون هنا من الاخ قيس البيضاني. لان هنا طيور مساكي على بصراويات. سعر الزوج 25,000. سعر الزوج 25,000. هاي هنا هذا الطار النفاخ يسمونه، بس صاحبهم مو هنا، راح يجيب مي ويجي. هاي هنا طيور مفوطات يسموها، كلش حلوة. هذا المفوط وهذا النفاخي. راح تجينا الله يسعدك. على قد النفاخ هذا؟ نفاخات الحمر الزوج ب60. لأن الزوج ب60 نفاخات الحمر. والمفوطات؟ المفوطات نفس السعر على 60,000. هذا المفوط ب60,000 ابو الكعكولة، والنفاخ ايضا 60,000. هذا الذكر. ذن طيور يسموها المصلاويات. سعر الزوج 60,000. سعر الزوج 60,000. مساكي مصلاويات. ذن التور الزوج 15 وكو 18، يعني حسب نوع التار. لنا رافد سعر الزوج 12,000 وفي مجال للطيبين. لاني وين طايرات؟ لان طيور المدينة، يعني طيران بالمدينة. وذن الجو حجي، ذن الزوج 14,000. ذن طيور المحمودية، طيارات بالمحمودية، طيور كلش حلوة ونظيفة. ذن تور سعر الزوج قفل 12,000 دينار. قفلها 12,000 دينار. تلقون هنا يم الاخ قصي بسوق الغزل. سعر الزوج 12، تطلع على 12. هذا فحل نفاخي، السعر 40,000. بمجال حجي؟ وبمجال للشراية. فحل نظيف وحلو. هذا طائر الكينج ملكي، طير كينج ملكي بعلوانه. ايش قد سعره حجي؟ سعره 15,000. وهذا شنو؟ هذا اصفر الجوه؟ هذا اصفر على ايش قد؟ هاي نثيه؟ هاي اصفر نثيه، هاي سعره 12,000. وهذا طائر الكينج بعلوان ايش قد حلو؟